كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. طبعا مقدمتي بس شوي ملخبطة، لكن ما علينا. بس بقول لكم شيء مرة مهم، إنه أنا ما بعتذر، أنا ما اعتزلت. في ناس مرة طالعة علي إشاعات إنه أنا اعتزلت. لا، أنا ما اعتزلت، أنا بس بسحب سحبة. لمتى بسحب تقريبا يعني لبعد العيد. أنا عندي اختبارات وعندي أسباب يعني خاصة أبغى أسحب عشانها. فبس انتوا يعني ما تفكرون انه اني بروح وخلاص وبترك اليوتيوب، نو واي. بالعكس، انا كمان ايباد رح يوصل ثالث يوم العيد، فثالث يوم العيد رح اصور لكم فيديو ورح اقول لكم اسم قناتي كذا يعني. انا ما سحبت، فبس يعني بس بسحب سحبة. لانه عندي اختبارات. يعني مرة تمنيت اني اكون معكم بالعيد، بس يعني ظروف. فبس والله يعني بس هيك كذا عندي ظروف كان بالعيد. بس طبعا فيديو الشاليه وكذا راح يتصور. وطبعا بحاول يعني اني اصور لكم فيديوهين ثلاث كذا بالعيد، بحاول. بس ابغاكم ما تصدقون اللي قاعدين يقولون عني اشاعات اني انا بعتزل. فبالنسبه للسحب ما وصلتوني 1K، مره اسفه. بس طبعا راح يكون السحب على ذي قناتي، فاذا وصلتوني في ذي قناتي لل1K بسحب. بس والله بتمنى لكم عيد سعيد وايام حلوه، وبس بحبكم مره. طب بسحب وباي.